السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الفتاح قبلي, technicien en maintenance support informatique et réseau, administrateur des groupes techniques en maintenance et réseau informatique sur Facebook. Inch'Allah, اليوم غادي نحاول نشوفوا une autre vidéo la formation ديال l'administration sous Windows Server 2012 R2. Inch'Allah, في هذه la vidéo من قبل كنا شفنا l'installation des systèmes d'exploitation serveur, un environnement virtuel, يعني simulation في الفيرموير فيرتوال بوكس. من بعد كملنا les autres vidéos في logiciel de virtualisation اللي هو الفيرموير ورك ستيشن la version 12. درنا l'installation de l'Active Directory, شفنا l'initialisation ديال Windows Server R2. après عاد درنا l'installation de l'Active Directory. من موراها درنا لو جواندر ديال واحد لو كليون في هاد لو دومين اللي هو كنخدمو به الدومين اللي خدامين به اللي هو TRI.local. اليوم ان شاء الله غنشوفو لا بروميير فيديو لو سيرفيس DHCP sous Windows Server 2012 R2. déjà la vidéo ديال l'installation ديال le service DHCP et la configuration Windows Server 2008 déjà في la chaîne sur YouTube اللي هي technique en maintenance et réseau informatique. اليوم غنشوفو le même service mais un autre système ديما كنبقاو في le même système ديال Microsoft Windows mais دابا في Windows Server 2012 R2. دونك على بركة الله نبدأ. دونك لو سيرفور ديالي هو هذا كما كتلاحظوا ديجا مانستالي لاكتيف ديريكتوري DNS انتيغري, وعندنا لو كليون اللي هو ويندوز 8.1 ديجا اديري في الدومين كما سبقنا وصوبا. دونك ديجا راه امبلويور 1 ديجا انتيغري في لو دومين TRI.local. دونك مانتنون غنحاولوا نديروا لانستالاسيون ديال لو سيرفيس DHCP. alors اول حاجه هو انه خصني يكون عندي le serveur et le client le même réseau. اول حاجه دونك خصني نمشي لهنايا كليك دروا سيتينغ وغنجي نيتورك ادابتر وغنشوف انني حاطو هنا. لاحظوا معايا لان سيجمنت لان. دونك كاين اللي غتلقاه بريدج, كاين اللي غتلقاه نات. دونك كاين اللي كيستعمل البريدج كيخلي ان لو سيرفور الا درتي بريدج ان لو سيرفور ديالك يتكونيكتا للانترنت. واضح؟ دونك انايا دايرو ان لان غير ريزو لوكال مع راسي, يعني في ان ريزو لوكال عادي. دونك نعاود نشوف ويندوز 8 واش لو ميم بارامتر. دونك نيتورك ادابتر فوالا لان اوكي. دونك ابخي سيكون عندي لو سيرفور ديالي واخد اون ادريس اي بي ستاتيك. دونك غنمشي نتاكد شنو هي الادريس اي بي اللي واخد. Donc ouvrir le centre de réseau et partage, modifier les paramètres de la carte, clic droit propriété, TCP/IP version 4. Voilà, déjà واخد une adresse اللي هي 192.168.1.10 le masque et la passerelle. واخا معناش une passerelle ولكن المهم عطيناها, و le DNS bien sûr. اوكي اوكي. دونك نرجع لو كليون ديالي. دونك هو خصو هاد لو كليون, سيتادير حنا كاملين كنعرفو ان لو سيرفيس DHCP الدور ديالو هو انه كيدير لاتريبيسيون ديال ادريس اي بي اوتوماتيك. يعني في حاله كنت في واحد لا سوسيتي وعندي بليزيور ماشين, هادشي كنقولوه ونعاودو باش يكون مضبوط ما عندناش فيه مشكل, واخا ولا بانال ولكن ماشي مشكل باش الانسان يزيد يضبط الامور. حتى اللي اول مره غيخدم في الويندوز سيرفر اول ما بدا بالويندوز سيرفر 2012 ما عمرو خدم في 2008 عرفنا بعدا اش كنهضروا. دونك DHCP كيدير لي لاتريبيسيون ديال لي زادريس اي بي بريفي. دونك في هاد الحاله عندي اون ماشين وحده. يعني لو كنت انا في واحد لا سوسيتي فيها 10 لي ماشين 15 ماشين ممكن انني نفرق لي زادريس اي بي مانيوالمون, يعني نعطيهم ستاتيك بيدي نكتب. ولكن في حاله الا كان عندي واحد المومبر كبير, واحد لو مومبر اللي هو كبير ديال
لي ماشين. في هذه الحاله ما يمكنليش ان ندوز عليهم كاملين وشحال خصني ديال الوقت وبزاف ديال الحالات، ممكن نغلط، يمكن نوقع في دي بروبليم وفي التالي غيوقع لي واحد لا شارج ادمينستراتيف عليا. داكوغ. دونك جات مايكروسوفت دارت لنا واحد لو سيرفيس سميتو دي اس سي بي، سيتادير لابريفياسيون ديال ديناميك هوست كونفيغوريشن بروتوكول. دونك سي ان بروتوكول كما قلت انه كيفرق لي زادريس اي بي، ماشي لي زادريس اي بي بوحدهم، حنا غنشوفوا شنو كيفرق كثر. المهم نعرفوا غير الكونسيبت هو انه تعطي لي زادريس اي بي. فوالا. دونك نرجع للماشين كليون، ها هي نيت، غندخل نشوف واش واخده ادريس اي بي ستاتيك. الا لقيتها واخده ادريس اي بي ستاتيك بيان سور غتكون واخداها. دونك خصني نزولها لها، لان قلنا خصو ياخد ابارتيغ من السيرفور دي اس بي. الوغ كليك dans la propriété. دونك انا تيطلب مني l'administrateur. اوكي. دونك نحاول ندير l'administrateur. اوكي كاين مشكل. واخا employeur. كاين شي مشكل باش ناكسيدي لا كارت ريزو ديتاي. دونك ديجا هو من هنا انا عرفت انه واخد ادريس اي بي، دونك خصني غير واحد 11. دونك سيت اون ادريس اي بي ستاتيك، دونك خصني نزولها له. الا دخلت البروبريتي دونك خصني ندخل بكونط ادمينستراتور، يعني ما دخلش انا هنايا بكونط ادمينستراتور في الكليون. دونك الحل الوحيد هو انني fermer la session. Out. Ok. Donc هذا هو l'employeur. Je pense que هذا هو l'administrateur نسيت عليه، لكن غنشوفو نحاولو نتأكدو. sharing center 0 propriété. دونك le même problème باقي. alors نحاول نشوف l'administrateur ونرجع لكم. دونك هنا نحاولو ندخلو بالكونت ادمينستراتور propriété. دونك هنا غندير administrateur. administrateur mot de passe. Donc ça marche. Donc TCP/IP version 4. On dit automatically obtain an IP address automatically. aussi DNS. دونك هو تا DNS يمكن له ياخدو اوتوماتيك من سيرفور ديال سي بي. دونك بان شي حاجه وحده اخرى غير لي زادريس اي بي، دونك يمكن له يعطيني تا لادريس ديال سيرفور DNS. اوكي اوكي. دونك you are currently not connected to any. دونك هنايا راه كيحاول انه يتكونتاكتا لو كليون ديالنا مع ان سيرفور ديال سي بي باش يعطيه ادريس اي بي، مي حنايا مازال ما مانستالين حتى شي سيرفور ديال سي بي لا ماشين ديالنا بصفه نهائيه. دونك حنا مازال مانستالين حتى سيرفور ديال سي بي في هاد لو سيرفور. في هاد الحاله غياخد لو كليون من لا بيبا. دونك 162 254 اكس اكس هادي كتبدل، مي هادي كتبقى فيكس. داكوغ. دونك حنا دابا غنديرو لانستالاسيون ديال لو سيرفيس تاع سي. دونك لو بروميير شوز خصنا نمشيو جيستيونير دو سيرفور. ابخي هادشي كامل اللي قلنا كنمشيو جيستيونير دو سيرفور، اما كنمشي لجيري ajouter des rôles et fonctionnalités, ou bien j'ai le nom de ajouter des rôles et fonctionnalités. Donc suivant, donc on va installer le rôle.
chez bureau à distance, bon, un rôle, et voilà, service DHCP. Suivant, donc هنايا alors le serveur اللي غنانستالي فيه هاد السيرفيس اللي هو هذا نيت وين سيرفر داير ايدوت لوكال الادريس ديالو هي هادي كيفاش كنقولوا ضروري نعطيو اون ادريس ستاتيك للسيرفر ديالنا. سويفون دونك هنا غنانستالي لو سيرفور دي اس سي بي اللي هو هذا. الوغ اون فوا كنكونشي لو سيرفيس دي اس سي بي كيعطيني هاد لاسيستونس بانه محتاج لواحد لا فونكسيوناليتي. هاد الفونكسيوناليتي هما هادو اللي عندنا هنايا من بين هذاك الكونسول باش نقدر ناكسيدي للسيرفور دي اس سي بي ونكونفيغوري لي بول ديالي وناجوتي لي بلاج ونسوبريمي انسي دو سويت. دونك اجوتي دي فونكسيوناليتي دونك اجوتي من سيتي فوالا كوشي. سويفون دونك هاد الفونكسيوناليتي كيقول لي سيليكسيوني هو ديجا طلب مني شنو خصو دونك ديجا سيليكسيوني هنايا دونك لا داعي انني ناخد شي حاجه من هنا. دونك سويفون ديجا هو دار خدمتو. هنايا كوم ديفينيسيون ديال un serveur DHCP chinois. Le protocole DHCP Dynamic Host Configuration Protocol permet au serveur d'attribuer des adresses IP aux ordinateurs et autres périphériques chez les ordinateurs reconnus comme clients DHCP. Le déploiement d'un serveur DHCP sur le réseau fournit aux ordinateurs et autres périphériques réseau TCP/IP les adresses IP valides ainsi que les paramètres de configuration supplémentaires nécessaires, appelés options DHCP. Cela leur permet de se connecter à d'autres ressources réseau telles que des serveurs DNS, des serveurs Windows et des routeurs. On a comme des notes bien, une adresse statique sur cet ordinateur, donc ce serveur. Obligé, avant d'installer un serveur DHCP, vous devez planifier vos réseaux étendus et exclusion stocker le plan dans un lieu sûr pour le donc l'installation. Suivant. Donc هنا كيطلب مني انا بغيت ندير الريديماراج دونك redémarrer. Oui. Installe. Donc après l'installation de le service DHCP, غادير واحد le petit redémarrage le serveur. Donc على ما يسالي l'installation غادي نوقف la vidéo ونرجع l'installation. Après l'installation ديال le serveur DHCP لاحظوا معايا انه كاين terminer la configuration DHCP c'est-à-dire هنايا درنا غير l'installation دونك مازالنا la configuration. لاحظوا مثلا اللي خدم في الويندوز كنهضر مع اللي خدم في الويندوز سيرفر 2008 ولا 2008 R2 تشوف لا كومباريزون في l'installation ولا configuration. لاحظ معايا هنايا فين كاين الاشكاليه. دونك في الويندوز سيرفر 2008 كنا كنديرو l'installation la configuration كلشي واحد en même temps. دونك هنا كتانستالي وابخي عاد كدوز لا configuration. دونك غندير terminer la configuration DHCP. Voilà l'assistance. Donc comme une description. Donc maintenant on va suivant. Donc هنايا خصني autoriser c'est obligé أنني autoriser le serveur DHCP مع l'active directory. C'est clair. Donc on a trois choix. لاحظوا معايا هنايا في autorisation spécifie des informations d'authentification à utiliser pour autoriser ce serveur DHCP dans les services Active Directory ADDS. Donc trois choix. Utiliser des informations d'authentification de l'utilisateur suivant. Donc قلت هنا عندي trois choix. Utiliser les informations d'authentification de l'utilisateur suivant. Donc نعطينا l'administrateur, le compte administrateur اللي هو admin ديال هذا le serveur في le domaine فلاني. Donc هنا لاحظوا معايا le domaine, le nom NetBIOS ديال le domaine. Après le nom d'administrateur qui gère le serveur. D'accord? Très bien. Donc, on a le nom NetBIOS de le domaine plus le nom d'administrateur qui gère le serveur.
بالنسبة للشوا الثاني utilise d'autres informations d'authentification. دونك هنايا خصني يكون عندي لو سيرفور Active Directory un autre machine وعندي لو سيرفور DHCP une autre machine. وهذه هي اللي بلو ريكوموندي. هذه هي اللي بلو ريكوموندي. دونك ندير سبيسيفيي كتكتب لو نون ديوتيليزاتور، نون ديال نيت بيوس ديال الدومين، نون ديوتيليزاتور، مو دو باس، وكيتاوثنتيفيا كيولي اوتوريزي لو سيرفور DHCP و un autre serveur Active Directory. دونك هذه هي اللي بلو ريكوموندي. ولا كدير ignorer l'autorisation Active Directory كاع نهائيا. دونك حنايا سي لو بلو ريكوموندي هو لو شوا الثاني. داكوغ. حنا عندنا لو ميم سيرفور. دونك علاش باش ما نكونسوميش من لارام ديال اللاب ديالي ديال الاورديناتور ديالي ريال، لان خدامين في ان انفيرونمون فيرتوال. دونك باش ما نكونسوميش بزاف نكريا ان اوتر ماشين عاوتاني ندير ان سيرفور دي اس بي. دونك لو ميم ماشين درت لو سيرفور دي اس بي وكاين حتى لاكتيف ديريكتوري كما كتلاحظوا هنا. دونك غنكوشي لو شوا الاول وغندير فاليدي. دونك تيرميني. اوتوريزي لو سيرفور دي اس بي échec. دونك عندنا هنايا شي مشكل. دونك كاين شي مشكل هنايا. دونك غندير فيرمي ونشوف شنو غيعطيني. دونك عندي une notification. داكوغ. دونك غنحاول ندخل بكونت ادمينستراتور. دونك سويفون هنا غنكتب ادمينستراتور. نحاول نديرها ادمينستراتور. فاليد. دونك تيرميني. دونك كما قلت لكم لو شوا الثاني هو اللي بلو ريكوموندي. دونك عندي هنا تيرميني. دونك اوتوريزي لو سيرفور دي اس بي. دونك ولا اوتوريزي في لاكتيف ديريكتوري. علاش كنديرو هاد لوتوريزاسيون ديال لو سيرفور دي اس بي في لاكتيف ديريكتوري؟ هنا بور لو سيكوريتي شي ما كانش في الويندوز سيرفر 2008 ولا في الويندوز سيرفر 2012. لنفرض انه ان بيرات يمكن لي تكونيكتا عندي للريزو لوكال وان سيرفور دي اس بي فورني ليه ادريس اي بي عادي، ولا عندي في لو ريزو ديالي ياخد ادريس اي بي من سيرفور دي اس بي. دونك سا مارش. هنايا ولا عندنا اي يوتيليزاتور اللي هو في الباز دوني ولا في لانيوير اكتيف ديريكتوري كيكون عنده كما كنديرو اوتوريزي دي اس بي مع الاكتيف ديريكتوري، يعني كتكون بيناتهم واحد العلاقه ما بين الاكتيف ديريكتوري والدي اس بي. سيتادير كاع لي كليون كاع لي ماشين اللي هما في الاكتيف ديريكتوري ولا لي يوتيليزاتور اللي ديجا كريي لا باز دو دوني اكتيف ديريكتوري كيوليو اوتوريزي انهم ياخذوا ادريس اي بي من سيرفر دي اس بي. دونك بيرات ميمكنلوش يدخل ونكريي له يوتيليزاتور. واش انا بيرات نكريي له يوتيليزاتور نكريي له ان كونت يوتيليزاتور في الاكتيف ديريكتوري. دونك في هاد الحاله دي اس بي ما غيفونيش ادريس اي بي الا لي يوتيليزاتور اللي هما كاينين في الاكتيف ديريكتوري. سا مارش. دونك مزيان ميطحنا في هاد البروبليم وشفنا لا سوليسيون ديالها. دونك فيرمي. دونك هادي هي ليطاب اللي دزنا منها. اي فيرمي. دونك في هاد الحاله عندنا نوتيفيكاسيون. دونك جوج سا مارش. دونك غنمشي لأوتيل نمشي لدي اس بي. دونك مازال ما سالينش لا كونفيغوراسيون. داكوغ. دونك هذا هو لو سيرفور ديالي. دونك اي بي في 4. دونك عندي اوبسيون سيرفور، عندي استراتيجي، عندي فلتر. دونك هنايا غنحاول نكري اون بول. غندير اون بول سيتادير غادي نكري واحد البلاج des adresses IP à attribuer soit من هنا ولا من هنا بحال بحال. دونك une nouvelle étendue. دونك suivant. دونك هاد l'étendue نسميها اي سميه، باغ اكزومبل نسميها لان 1. نعطيها واحد لا ديسكريبسيون. service donc service informatique par exemple. suivant. دونك هنا كيطلبوا مني انني ندير ادريس اي بي دو ديبي ادريس اي بي دو فان. دونك من غيبدا يفرق التالي
باغ اكزومبل نديرو حنا 192 168 واحد واحد حتى 192 168 واحد 254 باغ اكزومبل. دونك هنا لا لونغور سيتادير لو بريفيكس 24 يعني كيقصد بها ان الماسك سو ريزو فيه 3 اوكتي ريزيرفي للريزو، كيبقى لنا ان سول اوكتي اللي هو ريزيرفي لي ماشين. داكوغ سويفون. دونك هنا كيقول لي البلاج دي زادريس ا اكسكلو يعني اللي ما غيتفرقوش. دونك باغ اكزومبل حتى 192 168 واحد واحد حتى 192 168 واحد 10 مع العلم ان السيرفر ديالي راه واحد 10. دونك نخرجها من لابلاج واحد ديجا راه كنا عطيناها الباسريل كوم باسريل، دونك هي نخرجها من لابلاج وندير اجوتي. داكوغ بغيت نسوبريمي سوبريمي. دونك هاد لا فالور نخليوها زيرو منبدلوهاش. سويفون. دونك هنا لا ديوري دو باي، لا ديوري دو باي يعني لي زادريس اي بي، لا ماشين ملي غتاخد ان ادريس اي بي من لو سيرفور دي اس بي شحال الوقت غتبقى عندها داك الادريس اي بي باش دير لو رونوفلومون، يعني باش تعاود تاخد لو رونوفلومون. دونك هنايا 8 لي جور، كل ما كانت تقل كل ما احسن. نديرو ان جور مزيان. سويفون. دونك هنا كيقول لي واش نحاول اني نضيف دوطخ بارامتر بحال لو سيرفور دي ان اس سيرفور وينز، دونك نخليها وي. سويفون. دونك هنا لا باسريل ديجا اللي هي البلاج اكسكلور ناجوتي لا باسريل. سويفون. هنا لو سيرفور دي ان اس دونك هو ديجا ديتيكته باغ اكزومبل لان هاد لو سيرفور اصلا راه سيرفور دي ان اس او ميم طون. الا ما عطانيش نكتب لادريس هنايا وندير اجوتي وغيحاول يفاليديه في الانترنت. دونك سا مارش. سويفون. لو سيرفور وينز خلاص ما عندنا سيرفور وينز، ما بقاش لو سيرفور وينز ابتداء من الويندوز سيرفر 2012 ما بقاش اصلا كنستعملوش بزاف لو وينز كي درنا لا ريزوليسيون ديال نيت بيوس ان شاء الله دابا نهضروا عليه. سويفون. دونك هنا كيطلبني واش ناكتيفي ليطوندو ديالي وي او نو. بيان سور غندير ناكتيفيها وي اي سويفون. تيرميني. فوالا كما كتشوفوا ها هي ليطوندو ديالي هنايا زادت. فوالا لي بلاج ا اكسكلو، لي بلاج اللي غيتفرق ديستريبيسيون، لي بلاج ا اكسكلو. داكوغ. دونك غنمشي لو كليون نشوف واش غياخد لي ادريس اي بي من لي سيرفور تاع سي بي. خد سي ام دي exécuter cmd config slash relays نزود له l'adresse IP اللي هي الAPI backends وندير renew. دونك راحتي معانا وختم لو دومين تاعي في دوت لوكال حتى 1.11 لان 1.10 في البلاج اكسكلو والجيت واي. فوالا الا درت اي بي كونفيغ باش نشوف داك الدي ان اس وداكشي واش تخدم. config slash all راح معايا دي ان اس 1.10 تاع سي بي 1.10 لا باسخيل. ولا لاحظتو معايا انه كاين نهار في لا ديغي دو باي دونك فريداي 15 سبتمبر وغتساتوري ليكسبيراسيون ديال هاد لا ديغي ساتورداي يعني لو ساندي 16 سبتمبر يعني نهار في هاد لا ديغي دو باي بالنسبه لهاد لادريس اي بي اللي هي 192 168 واحد 11. داكوغ. دونك شنو باقي وقت اخر؟ دونك الا مشينا لو سيرفور دي اس بي ومشينا للبو دادريس غادي نلقاو ان كاين واحد لوتيليزاتور امبلويور 1 ديجا خدا هاد لادريس هادي. دونك الحاجه اللي زادت زوينه باش نهضر على ريزيرفاسيون جات زوينه في السيرفر ويندوز سيرفر 2012. دونك يمكن لي انني هاد لا ريزيرفاسيون هاد لو بو دادريس هاد لادريس اللي خدا هاد لو كليون ناجوتيها في لا ريزيرفاسيون.
اوليو بلا ما نعرف لادريس ماك ديالو ولا شي حاجه. دونك بغيت هاد لورديناتور ديما ياخد واحد 11. دونك كندير اجوتي على ريزيرفاسيون وسالا الهضره بلا ما نمشي نقلب على لادريس ماك شنو هي انسي دو سويت. او الا بغيت نكسيو ادريس وحده اخرى دونك اوبليجي هنايا غنمشي وغنسمي لا ريزيرفاسيون ديالي عادي باغ اكزومبل تيست وغنعطي لادريس اللي بغيت بيان سور غير البلاجي اكسكلو دونك من 10 الفوق كما عندنا. دونك نعطيه 30 والادريس ماك ديالو انا ديجا راه خديتها. وهنا كيقول لي شنو نستعمل واش دي اس بي ولا البي تي بي. دونك ولينا كنستعملهم بجوج غنخلي لي دو وندير اجوتي. وي دونك هنايا زدت. دونك غنمشي لي كليون نحاول انني نغونوفلي نشوف واش غياخد. دونك اي بي كونفيغ نشوف واش باقي عندي لا كوموند. فوالا ريليز رينيو. واش ياخد 31 يعني واش غيبقى كونتاكت ما بينه وبين لو سيرفور ديال سي بي ويعطيه لادريس ريزيرفي. فوالا خدا 31. رجع السيرفور ديال سي بي ندير واحد لاكتواليزاسيون. فوالا مشات داك لادريس اللي خدا بقات اللي ريزيرفي. دونك هي اللي عندنا هنايا في ريزيرفاسيون سميتها تيست. دونك هنا سو سون دي اوبسيون يمكن ناجوتيهم ليتوندو اوبسيون étendue. دونك هنايا كوم سا كليك على اوبسيون étendue configure les options. دونك هنا بليزيور اوبسيون بحال الروتور هي ديجا عطيناها سيرفور دي ان اس وينز بزاف ديال لي زوبسيون هنايا يمكنهم يتاجوتاو. كاين اللي تنعرفهم انا كاين اللي ما تنعرفهمش صراحه ميمكنش كلشي نعرفوه. ويمكن لي هاد لي زوبسيون نعطيهم للسيرفور يعني هاد لي زوبسيون اللي غنديرهم هنا كيتابليكاو على كاع لي طوندو اللي يمكن نكرييهم لان بطبيعه الحال مكاينش كريي غير طوندو وحده. داكوغ ندير هكا ندير نوفيل ايطوندي ونبدا نوفيل ايطوندي نكرييها في حالات عندي بزاف ديال لي ريزو لوكال. دونك هنايا المقصود هو اوبسيون دو سيرفور يعني ديك لي زوبسيون كيتابليكاو على كاع لي طوندو اللي كاينين. بالنسبه لاوبسيون دي طوندو كتابليكا ديك لي زوبسيون على هاد لي طوندو وحده. داكوغ دونك شي حاجه واحده اخرى بون ادريس ريزيرفاسيون فلتر. هاد فلتر حتى هي ولات بوغ لا سيكوريتي تزادت في الويندوز سيرفر 2012. دونك فلتر اوتوريزاسيون اكسكلوجن. نرجع لهنايا باغ اكزومبل في هاد الريزيرفاسيون ولا نمشي للبول ادريس. دونك هنايا الا مشيت كليك دغوا درت اجوتي او فلتر اوتوريزي ولا اكسكلوجن سيتادير الاو ولا ديناي بحال لي زاسائل الاو ولا ديناي لي زاسائل في سيسكو. دونك هنا اوتوريزي سيتادير الاو اكسكلوجن سيتادير ديناي. شنو كيقصدوا بهذا الفلتر؟ الهدف من هذا الفلتر هو انه هذا الاورديناتور واش نوتوريزيه ياخد لي لادريس اي بي نتاع سي بي ولا ما ياخدش على حساب لادريس ماك. سيتادير ان هاد لادريس ماك واش نبقاو نوتوريزيو انها تكونتاكت مع سيرفر ديال سي بي وتاخد ادريس اي بي ولا ديناي يعني هاد لادريس ماك واخا تكونتاكت مع سيرفر ديال سي بي ما يعطيهاش ادريس اي بي. دونك كندخلوها في الفلتر كنوليو نصفيو لادريس ماك اللي تاخد ادريس اي بي لادريس ماك اللي لا. داكوغ دونك هادو تقريبا لي زوبسيون اللي مهمين تاع سي بي. كاين بليزيور اوبسيون حاولوا انكم ديروا الفيسو تاع سي بي راه ماشي ضروري تعرفوا تيوريكمون براتيك وكوتي سيكوريتي. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. ان شاء الله لا فيديو الجايه نتمنى انني ندير تاع سي بي اي بي في 6 نحاول نكريو اون ايطون دو اي بي في 6 ونعطيو الان كليون ادريس اي بي في 6 وان شاء الله ندوزو لدي ان اس وندوزو لي زوتر سيرفيس بحول الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.